السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم toujours سيد ساز القباله قروبه كالعادة l'équipe ديالكم ensemble جديد خوتنا. السروال نص نص بال sweat تاعو، خدمنا déjà des couleurs الخضراء بالابيض، هذه deuxième couleur تاعها. L'équipe كاينه petit message يا بينوكيو تاع الانجليز، عباك شغل قيمناك بزاف، درت بينا طريقه تفاصيل، طلعت شوية les abonnés، bravo خو، درت تعرف ركبت الموجه، حنا ما درنا عليك ما والو، تدخلت راح في فيس خاطينك يا خو. حنا بلاكوس نعيوك باش تفهم، 3 ايام نريح في ما في ايام كنعاودو عليك نعيوك. على كل حال حبيبي، كنت هضر على ال catalogue. Catalogue حنا عندنا complet، فاهم؟ الصيف الجاي وعندي كاتالوج تاعو. انت سلامة الرجال، بعثت لك شوية les captures كدايا، درتها في vidéo comme si عندك. يا خويا وريلي، انا كي قلت للناس collection 2024 ما كذبتش، في الكاتالوج حاطينها بلي دخلت في 2024. بابا العزيز، حنا درنا عفسه نقولوا واش نعرفوا خو، انت هاد العفسة انت ما تعرفهاش، فاهم؟ انت خطياتك هذه تاع شغل قالوا لك كدايا ركبت الموجه. المهم تيان مازال ما خرجتش هذيك، فهمني فيها الله يسترك. تيان مازال ما خرجتش، دايرها لي épuisé خو، فهمني شغل انت الا قصدك épuisé اي داخله هذيك حاجة واحدة اخرى يا خو. انا لهنا ما خلاص ما كملش نهضر معاك انا في هذه. Épuisé معناتها خلاصت خو، انت تيان مازال ما تلقاوهاش حبيبنا، دايرها promotion دايرها خلاصت، فهمني خو، ولا تكذب على الناس بزاف خو، عباد ماشي كاع ما يعرفوش، راك تعرف. المهم حنا حانوتنا وسلعتنا ونديرو promotion كيما نحبو، ونجيبو سلعه وقت ما نحبو ونبيعوها وقت ما نحبو، فاهم؟ حنا نبيعو السلعة برا وكذا، نبيعو في الحانوت، client يدخل يشري ويروح حبيبي، وحنا ما نقولوش الناس سينياليوه ولا بارطاجيو لنا ولا كومونتيو لنا، الناس تحبنا تكومونتي حبيبي. و déjà باك شغل كثرنا معاك بزاف، فاهم؟ درنا لك جيلي فيديو ولا ثلاثة ضرات كثير anniversaire على بالي، راك فاهم؟ ما شفتهاش في وقتها، انت جينا جبناها قبلك وكذا، انت شغل زعما طايح تيان ما تيان collaboration وكذا، داروا لك commentaire وجابوا لي collaboration خو بزاف، ماشي كاع الناس ما تعرفش يا. المهم حبيبي تهلا تهلا.